السلام عليكم العشران، كي دايرين؟ كلشي بخيرين؟ صحيحه هانيه الامور؟ كلشي بخير؟ اللحيه الله ولات كتنوض، كنا مكرطينها. امور مزيان، كلشي بخيرين. كي درتو مع هاد الكونفينمون؟ نتمنوا هادشي كلشي يدوز بخير وعلى خير. هذا غادي يكون اول فلوق ان شاء الله من بعد الكونفينمون، وبغيت ندير لكم هاد الفلوق حصري اللي شحال الدراري صحابي طالبوني، الدراري اللي مبليين بالطيور. تيقول لك بينا نعرفوا مراد شنو هما انواع الطيور اللي كاينين هنا في المانيا، واش كاين شي مفارقه بينهم وبين تاع المغرب وداكشي. وغادي ندير واحد الفلوق هنا من وسط الطبيعه، وغادي نعرفكم على انواع الطيور اللي كاينين هنا في المانيا. شوفوا الطبيعه كي دايره، شوف الطبيعه كي دايره، تبارك الله. ان شاء الله نوريكم تقريبا، نعرف لكم بالطيور اللي كاينين هنا واللي عندنا في المغرب اللي تيتشابهوا تقريبا. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كما تنقول مرحبا بكم ديما. الفيديو اللي غادي نطرقوا فيه اليوم كيف ما قلت لكم في الاول، غادي نطرقوا على انواع الطيور اللي كاينه هنا في المانيا، واش عندنا بحالها تما في المغرب. وتقريبا غادي نركز لكم على الطيور اللي تتبقى طوال السنه هنا، ماشي مهاجره. بغض النظر راه كاينين طيور مهاجره اخرى تدخل شهر شهرين وتتمشي في حالها. المهم نبداو على بركة الله سبحانه وتعالى. نبداو. الله. الطائر الاول اللي كتشوفوا معانا هنايا هو طائر الشحرور، او ما يسمى عندنا في المغرب بطائر الجحمومه الكجكاج، هذاك اللي لونه كحل وعنده المنقار صفر. والطائر الثاني هو طائر الرفرف اللاصق، تيقولوا ليه هنا في المانيا اللاصق، تيتغذى على الحشرات والطائر الثالث تا هو من الطيور اللي تيتغداو على السمك وتيكون في جنب البحيرات. وهذا الطائر الرابع اللي كتشوفوا معنا هو طائر الصنوبر، هذا عندنا في المغرب في افران وفي سميتو، في افران تقريبا موجود بزاف. الطائر الخامس اللي كنشوفو هو طائر ابي الحناء، هذا معروف عندنا، هذا طائر مهاجر تيدخل في وقت الشتوى في المغرب، تقريبا شهر تسعود حتى لشهر جوج. وهذا الطائر السادس اللي كتشوفوه هو طائر الحداد، هذا موجود بكثرة في مدينة إفران، تيكون في المناطق الثلجية. وهذا الطائر الأسود اللي كتشوفوه هو طائر الزرزور التركي، هذا في الأواخر دخل المغرب بزاف، تيكون معشش في الباطيمات الفوق، في العمارات، في الشراجم، في كلشي. كاين اللي تيسحابوا الزرزور ولكن راه ماشي زرزور. هذا الطائر الخضر اللي كتشوفوه هو طائر البيو، حتى حنا عندنا في المغرب، ولكن في المغرب مهاجر، تيكون في فترة التفراخ ديالو البيض والربيع. وهذا الطائر اللي معروف عند الكل هو طائر الجوج، هو تيوكل في ولادو، طائر الجوج مسخوط الوالدين، هذا في ما تمشى تلقاه. هذا الطائر تيسميوه هنا طائر الحدود، وهو نوع من الحسنية وتيغني في الليل، وصغير بزاف وتيعشش في الحدود ديال الجرادي. وهاد الطائر اخوتي اللي طالع في الشجره، ما نكذبش عليكم ما تعرفتش عليه، حيت اول مره كنشوفو، ما عنديش عليه شي تجربه ولا شي خبره. وهذا الطائر اللي كتشوفو هو طائر القرمزي او طائر المونيا او الكاردينار، فيه بزاف من النواع، تياكل تا هو الزريعه الزوان، تياكل بزاف بزاف. المهم بحال شكلت عصفور ولا مقنين. هذا الطائر اللي تتشوفوه هاز بغا يبني العش تاعو، ما تعرفتش عليه، حنا تنقولوا له بحال هاد النواع السكاكح. وهذا الطائر اللي كتشوفوه هو طائر العصفور او الخدير، راه موجود عندنا في المغرب، موجود عندنا في المغرب بكثره، موجود عندنا في المغرب بكثره. هاد النوع هو تا هو نقدروا ندخلوه في النوع ديال الحسني ديال العندلي، في الطيور المغرده اللي تياكل تقريبا بحال الحسنيه، بحال العندلي، بحال كلشي. هذا الطائر تا هو نوع من الحداد، حيت الحداد فيه 5 ولا 6 انواع وتيعيش غير في المناطق البارده، وحنا عندنا في افران بزايد. ومالك الطيور ها هو كما كتشوفوا، هذا هو العندليب، تبارك الله، الصوت اللي عطي الله سبحانه وتعالى، ويسمى بالحسنيه في المغرب. تدخل عندنا في شهر 3 حتى شهر 6، تتفرخ تما وتتعاود تهاجر.
ما كتبقاش في الحال سخون ولا في الشتوى. وهاد الطائر اللي كتشوفوه هو طائر الهندي، الطائر الذهبي الهندي الاوريول. هذا ما عندناش في المغرب، ما عندناش هذا. هاد الطائر اللي كتشوفوه عاوتاني قدامكم هو طائر الولوال. هذا عندنا في المغرب وتيربيوه الكسابه، الدراري اللي تيربيو ستيطلان وداكشي تيربيوه باش حسون، تيقول لك تيحفظ منه شي ضربات. اييه زيد. هذا الطائر تا هو تيتواجد في مدينه افران، ولكن طائر مهاجر فوق الثلج والبرد، تيتسمى الجيمبل. اما العربيه ما عرفتش سميتو، ما نكذبش عليكم. هنا في المانيا تيكون على طوال السنه، على طوال السنه. وهذا الطائر هو طائر الغراب الرمادي، حيت ما ننساوش الغراب فيه 5 ولا 6 انواع. هذا طائر الغراب الرمادي موجود هنا بصفه عامه، الغراب بانواعه موجودين. هذا الطائر تيتسمى طائر نابد، ولكن بالعربيه ما عرفتوش. وعندنا حنا بحال هذا النوع ولكن صغيور وخضر، حنا تنقولوا لهم سكيكحات بحال هادو. والخوت هاد النوع هذا داير بحال الورواطه، اللي كيعرف الطير في المغرب راه داير بحال الورواطه، تياكل حتى هو العناب وتياكل حب الملوك وكل شيء بحال الورواطه. ولكن سميتو ما نكذبش عليكم ما عرفتهاش الشيء اللي كاين. وهذا النوع حتى هو كندرجوه في مع الطيور الحداد، حيت نوع من الحداد حتى هو كما قلت لكم 5 انواع وتيترباو. كاينين المولوعين تاعهم اللي كيربيوهم، كاينين المولوعين تاعهم. الخوت هاد الطائر تيتسمى الطائر الحكيم او طائر الجربوع، وقليل هذا ما عندناش في المغرب. هذا تيبقى على طوال السنه في اوروبا. هاد النوع الخوت كيف ما كنقولوا السكيكيح، هاد بحال هاد النوع عندنا ما عندناش في المغرب. عندنا واحد الاشكال بحالو ولكن ماشي بحال هذا اللي ذهبي في راسو ولا شي حاجه. حتى هذا موجود، هذا تيدخل في فتره الربيع في المغرب، تقريبا شهر 3 حتى شهر 5. خوت هاد الطائر تا هو نوع من الغراب، هذا هو اصغر نوع في الغربان، في انواع الغربان. هذا راه موجود في المغرب، راه كتشوفوه هنا تيكون على طوال العام. وكيف ما كتشوفوا مالك الطيور سطيطلانه او سطيله او مقنين او الحسون، هذا احسن طائر تيتربى مولوعين به المغاربه والجزائريين والتوانسه. هذا مالك الطيور، حتى هنا عزيز عليهم. للاسف في المغرب بدا كينقرض، شي اللي نقولوا للاسف. خوت هاد الطائر ما عرفتش سميتو ما نكذبش عليكم. هاد النوع هذا من طيور الرفراف اللي تتكون جنب البحيرات، اللي تياكلوا السمك ولا داك الزغلال ولا. ايوا هذا خوتي نقار الخشب، هذا نقار الخشب راكم عارفينو. كاين عندنا في الغابات الصنوبر، كاين. اش كيجي من بعدو؟ كيجي الغراب، حيت تنقول لكم الغراب كنت انا كيسحبني. كاين نوع واحد تاع الغراب، ولكن هنا فاش جيت وليت كنشوف الغراب بصفه عامه فيه واحد 5 انواع. فيه واحد النوع اللي كبير، وفيه واحد النوع اللي صغير، وفيه سبحان الله العظيم فيه واحد النوع تبارك الله كبير. موجود بصفه عامه هنايا، موجود في مدرتي تلقاه موجود مسخوط الوالدين. تالي يلا صبح لك فوق الدار تيغوت مشاكل. حنا عندنا في المناطق في اوكيمدن فاش تيكون الثلج وداكشي، عندنا باقي، عندنا حتى في الرباط كاين باقي، في افران، ولكن ماشي بحال هادو هنايا. هنا موجود. خوت هاد النوع حتى هو من نوع السكيكحات، صائد الذباب، سمى بالعربيه صائد الذباب. هذا تياكل الناموس، الدبيبينات وكذا وغادي، مدبر على القميله تا هو. وهادشي اللي كاين الخوت. عطيناكم واحد الروبورتاج خفيف ظريف على الطيور اللي عندنا هنايا، واللي كاين تشابه تاعها في المغرب. كاين اللي تيعيشوا في المغرب، وكاين اللي تيدخلوا غير مهاجرين، تيديروا الفريخات تما وتيعاودوا يرجعوا. تقريبا اكثريه فيهم تيدخلوا في ديك شهر 3 شهر 2 حتى شهر 6 تيديروا الفريخات وتيرجعوا في حالهم.
وهذا الشيء اللي كاين الخوت. نتمنى هذا الفيديو خفيف ظريف يعجبكم. ما تنساوش خوكم تدعموه بابوني وجيمو بارطاجي، وما تنغبروش عليكم، تنحط لكم شي حاجه اللي تستافدوا منها. وتحيه للعشران، تحيه للعشران الخصمان اللي وصاوني ندير هذا الفيديو على الطيور، من بينهم خويا السي محمد ابو الفدا. تحيه للدراري الكسابه. المهم الخوت، هذاك الشيء اللي عارفين على الطيور راه قلناه لكم. الطيور المتواجده هنا في المانيا كاين منهم واحد 5 ولا 6 الانواع اللي متواجده حتى في المغرب. والمهم هذاك الشيء اللي كاين راه وريناه لكم. نتمنى الفيديو يعجبكم، وكيف ما ديما نتمنى هذا الفيديو تدوروه بين صحابكم. وتحيه للعشران كاملين اللي قالوا لي ندير هذا الفلوق، الدراري الكسابه تاع الطيور. ونتمنى ما تبخلوش على اخوكم بابوني، دوروا هادشي بينكم وبين العائله. وانتم الطبيعه الواد وراك خير موجود. والمهم تحياتي لاي واحد تعرف مراد الرجالي. وان شاء الله هذا راه اول فلوق بعد الحجر الصحي درتو. المهم كيف ما قلت لكم، جاوني شي رسائل من عند الصحاب، حيت انا كنت الدراري اللي تيربيو الطيور والحمام وداك الشيء. قلنا راه نخلقوا شي واحد هنايا شي فيديو على الطيور اللي كاينين هنا. ايوا هذا ما كان خوتي العزاز، وتحياتي لكم. وكيف ما تنقول ديما السلام عليكم.